عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. حبيبي، شلونك؟ شلون عافيتك؟ حياك الله، شلونك انت؟ اريد منك طلب صغير. امرني. ولا طلعت تشتغل التاجر؟ لا، خدام، حياك، امرني. تقدر تخابر ابوي؟ اخابر ابوك على شنو مثلا؟ تعاركت انا وامي وابوي وما راضين علي وطلعت بيت وحيدي. شوف هيحصل ايه. بس انت تدري بهذا وقتنا رضاة الوالدين والوالدة بنفس الوقت، عرفت شلون؟ نعم. اذا ما ترضيهم ما تقدر ولا تتوفق بحياتك. صح. عرفت شلون؟ فانت تقدر بنفسك الصبح من تقعد اول شيء تبوس رجلهم وايدهم وتطلع، راح الله يوفقك بكل شيء. بطريقك، بروحتك، بعملك، عرفت شلون؟ صح. فانت شاب وانت هسه مثل ما نقول، خلينا نقول طايش. عرفت شلون؟ صح. اكو هواي امور، بس احنا ما نعرف امورك الداخلية داخل البيت، ما نعرفها شنو هي. عرفت شلون؟ صحيح. فاحنا ما راح نتدخل كلش انه بالبيت، بس بنفس الوقت ابوك وامك رضاتهم فوق الكل. شيء اكيد. عرفت شلون؟ صح. فبيتك انت، بشغلك، بعائلتك. اهم شيء رضاتهم. عرفت شلون؟ فهسه احنا نريد اسباب والدك شنو؟ المشكلة ابوي نصحني هواي شغلات اللي لمصلحتي. بالي. وحسن كلام الناس قالوا حاول عيف ابوك، ابوك يدور لك المشاكل، ابوك هيك، ابوك من عرفت شو قطع رزقي. ميس طبعا. ذرية صح بعد ما يصير عندي. يعني حتى يعني فلوسي ما بيت حتى بركة. لان والدك ما راضى عليك. كان خيرات الله. لان والدك ما راضى عليك. حتى بيتي بيت. شفت؟ والدك ما راضى عليك، والدتك ما راضية عليك، انت المفروض ترضى ذول الاثنين. انت اذا رضيت ذول الاثنين الله رضى عليك. راح يوفر لك شغل، عرفت شلون؟ راح كل شيء بحياتك انه المهنية راح يتطور امورك اذا والدتك دعت لك، والدك. عرفت شلون؟ فهسه احنا عاد ما عندنا كل اشكال. فيها مجال بس تخابر لابوي؟ انا خابر لك السيد الوالد المحترم وانا خادم. وديك السحر وصاف ما يقبل. لا، ان شاء الله انه يرضى واحنا نحاكيه وخادم. كن ايه رد فعلهم؟ عم، السلام عليكم، شلونك؟ شلون صحتك؟ ولا راح ناخذ من وقتك شوي، راح نزحمك. ابو عبد الله مو؟ الله يعطيك الصحة والعافية عمو، رحم الله والديك. عمو، انا سمعت قصة عبود اليوم يمي، انا في كربلاء شارع الجمهورية، وسمعت قصة ابنك انه اكو مشاكل بالبيت، انه وانت ما راضى عليه ومشاكلكم دائما، فهو يطلب العذر والسماح من عندكم. والله هو المساء جانا وقاعد يشكي لي ودمعته بعينه، دمعته بعينه وقاعد يشكي لي، عرفت شلون؟ انه السامحه وخليه يشوف حياته، لا بشغله مرتاح لا بقعدته مرتاح، وانت تعرف انه تصير مشاكل عائلية تصير. الله ينطيك الصحة والعافية، الله يرحم والديك. فتريد نجيبه احنا ونجي خدام، تقول لا والله يجي وبيته هذا. الله ينطيك الصحة والعافية، ان شاء الله ما ترد لك واحد، ان شاء الله ما الله يعطيك الصحة والعافية عمو، الله يرحم والديك. ممنون ممنون ممنون. وين كرسي؟ جيبوا لي كرسي يا ولد، جيبوا لي كرسي، جيب لي كرسي، جيب لي كرسي. ما شنو اسوي؟ دقيقة دقيقة بس ارتاح. جيبوا لي كرسي. استريح، اقعد هنا، اقعد هنا، اقعد. هاك اشربوا مية، هاك اشربوا مية، بس ارتاح شوي، ارتاح. ما اعرف شنو صار وياك. بس تغسل شوية، تغسل. دارو شنو ايش قال لك ابوي؟ قال والله بيته هذا، قال هذا بيته، عرفت شلون؟ بس تصرفه بالبيت غلط، عرفت شلون؟ انت المفروض والدك. كان لازم نتدخل. يا علي يا ابو الحسن، بس عدل الكرسي، عدل الكرسي، اقعد اقعد اقعد. يا اخي هذا اللي قاعد يصير بيك انت تعرفه منين؟ يا اخي لا تزعل لك واحد، ذولا عائلتك، عرفت شلون؟ هذا والدك، هاي والدتك. الغيرة على نساء العراق. هسه شلون صرت انت؟ بابا هذا اللي انت تدري شو تسوي، انت ترضى امك ابوك، لازم ترضيهم يا حبيبي، عرفت شلون؟ غسل غسل. هاي نتيجتها، تريد الله يوفقك، الله ما راح يوفقك. لان ذولا والدتك، هذا والدك. بعد تعوفه، هذا اللي يسوي نتيجة انه ابوه مو ابوه، عرفت شلون؟ هذا اللي يسوي ابوه مو ابوه هيك، شنو شو تريد؟ الله يوفقه ما يوفقه، هيك عوفه. بس لحظة واحده، بس بعد. لحظة، اعطيني بوسه، اعطيني بوسه. ترى وياك عبد الله راس، صانع محتوى. يا محتوى، انت تسولف لي على والدك وامك وتقول لي محتوى، عوف المحتوى هذا يا محتوى. تعالوا نشوف هيحصل ايه. دواخر، عوف المحتوى هذا، انت قاعد تسولف لي على رجل تقول لي محتوى. تجربه كان. والله من سولفت لي على والدك ووالدتك انه بنفس الوقت صدق انهرت، صدق انهرت، عرفت شلون؟ لان اهم شيء احنا عندنا بهذا الوقت رضاتهم. شيء اكيد. لا عندنا توفيق اذا مو هم. عرفت شلون؟ نعم. ان شاء الله انه كل شاب او كل شابه انه نتمنى لهم انه الوالدة والوالد هذول خيمتكم. شلون العاد؟ عرفت شلون؟ انت اذا ما تاخذ رضاهم الصبح ما تقدر حتى تتحرك. عافية. بشغلك بكل شيء. شنو رايك في هذا عرفت المحتوى تعتقد؟ والله استاذ عبد الله انت تستاهل كل الخير. عرفت شلون؟ ومحتواك حلو، واحنا دائما متابعينك على هذا الشيء، عرفت شلون؟ نتمنى لك التوفيق ان شاء الله، واستمر بهذا الشيء واحنا ندعمك. حياكم الله حبيبي، اهلا وسهلا. ولا عجبكم هذا محتواي، خلي like واشتراك ولا تنسون ضيفوا حساباتي حتى انزلكم تجارب بعد احلى. احبكم. فيهم سحقهون رهزن رهده بس يقضيهم.